بيو كاينه الدحه مسكين. ايوا يلا ترى من ال vlog تابعتي. ايوا هاد النهار بعدا ستي هي اللي قدات بيت النعاس. الله لا راحة، واحد الجو كاين هنايا ما يمكنش، كنحس براسي كاينه غير في جزيرة هاواي، خاصني غير شي parisienne والطون الحرور. تو حاودتي اليوم راني صايمه اعوذ بالله، زيدو كان زيد اليوم ما كاين لا الفطور لا والو، مع فقط نيشان تزليت بلا ما تقولي لي دايرة فيها مؤمنة وداك الشيء. نتوما بغيتو نصور لكم الروتين اليومي، اش غنصور لكم مثلا؟ ها هي تاوي بنت لي هادي لصقات تما، ياك ما مات. انا تجمع الوقفة قبل ما توفى. من بعد ما نديرو داكشي اللي غنديرو في هذا ال vlog، شي وحدين فيكم كيصحاب ليهم واش نيت انا شي غليظة يسكلو كيحاح ليك زوند البراد. لا ماشي داك الغلط اللي في راسكم. المهم حيت انا كنلبس الخناشي بزاف، كنلبس داكشي واسع، ما عرفت واش بصح ولا كنبرد على راسي الصراحة. وليت كنفكر اش غنلبس لكم في هذا ال vlog اكثر مما كنفكر اش غندخل الكرشي. اي سباقي ربي حلقانون. واه ماذا تا غير انتظرت، ماذا تا تسكرت. اوا ها الاخبار نتا الزانين، اش هو كدير هادي هنا؟ الله ينعل الرضاعات والرياقات والكوشات والسكاتات، يلا سير في حالك. ايوا هاني بدلت اخيرا، لقيت هاد البيجامه هادي وحق سيدي ربي كون ما لبستها اليوم حتى كانت غتغمل ليا في الماريو، كنعطوها ليا في الطيارة first class. المهم باش ما تمروش لي على بيجامتي، راه ما لقيت ما نلبس، اللي لبستها كنبان over. اللهم هاد الخير ساترني شوية، ما حد اللي السنة راه ميتقاشر. عزيز زيدو كان تا عمر تمزين اغا كتنبش ما خلاتنيش نبدا لكم داكشي اللي بغيت نوريكم في هذا ال vlog، ولكني درت لها واحد القالب واعر. ماما هاتي دوش كان. قلت لهم كضحك. ايوا شوف انت دابا جملة ما فيها والو، ماما هاتي دوش كان، يعني بالعربية ماما ها هي جاية صافي، ولكن راه كدير فيها الرعب. ايوا اليوم واخا صايمه جاني الحماس باش نتريني في الدار. اول مرة عندكم شي واحد يكومونطي ليا يقول لي ما كتعرفيش ديري هاد الحركة ولا هذيك الحركة، اوريغا السوقان كوريغا السوقان ماشي شغلك. ودي قالت لك بغات دير sport وانا ما فيا حتى اللي يهبط يجر ال tapis، كنجرو غير برجليا. صافي زيدو نبداو على بركة الله. يتبي في الداس منزاكم صحاب الكروشه، يلا جيبوا التقاشر ديالكم واجي نبداو. بارك الله ما شاء الله على رجلي عندي قداش، والله بلي الله السلامة فين ليتيني بابا مو بطيح كيح مو بطيح. هاد مو بطيح ما غيفهموها غاش، ديروا الترجمة في جوجل. ايوا نتوما غتنمروا عليا في les commentaires، غتنمروا اللهم نتنمر على راسي، هاد تنمروا عليا عندي شلحاويه والله والديكم ويضحك عليا شي واحد لا مازال درت لكم شي mini vlog. اوا يسكي كاع هاد الحال. المهم انا داكشي اللي كدير ختنا في التلفازه كنديرو. ايوا اللي بغى العذاب الله يعطيه ليه. يلا سير 1 2 1 2 زايد تيقن. يلا ورينا اش كتعرفي ديري. قتلتينا ايكا بدا كنتريني الريجيم sport la salle ال cardio، ربي سيكا غايد غير هاد الحركات ميكا غايد خلطي اليمين مع اليسار ما عرفتي باش تبداي. ماذا تا غير انتظرت صافي الدور تاد راس تقدح. يلا سير 1 2 3 1 2 3 سير غير كان الرضا. اسماع معلم حنا راه ما تنتخلعوش وراه ما تنتصرطوش. وزيدون انا في الفيديوهات عارفه راسي كنبان وجهو، ولكن الواقع حاجة اخرى. داكشي علاش كاع ما تيهمني اللي كيقول لي كتباني كبيرة كتباني غليظة اوريغا السقنون. ماما هاتي تشكان. اليوم طلعتها على صوفي، ولكن اش غندير راه ما حمقى. المهم اللي بغيت نقول لكم قبل ما نساليو هذا الشريط التلفزيوني، حيت هذا الشيء ماشي mini vlog، ديروا في راسكم باللي المهم هو العقل يكون عندك fort، اما الزين كيبقى غير ديكور. ودير الثقة في النفس ماشي في اللبس. هاني تنقول لك يلا بسلامه عليكم.